عليكم، على احلى متابعين في الدنيا، على اجمل فانز ليا ان شاء الله. حابه اقول لكم على معلومه هتفيدكم جدا وتهمكم جدا في حياتكم وهتستفادوا منها جدا. حابه اقول لكم ان انتوا كمان كلكم فوق راسي من فوق، لان انتوا بادئين معايا من تحت الصفر زي ما بيقولوا. لو عايزه تعقمي مواعينك من غير غسالة اطباق، الحل السحري ومن غير كهرباء ولا فلوس ولا اي حاجة، وحل هيمشيلك حالك مؤقتا يعني لحد ما ان شاء الله يرزقني ويرزقكم جميعا غسالة الاطباق. بصي يا ستي، هتجيبي ميه من طبق الغسيل الكبير قوي دوت، اكبر طبق عندك، وتمليه ميه سخنه من السخان تكون بتغلي، وتحطي كيس ملح عليها، وتحطي نص ازازه خل، وتحطي المواعين بقى اللي انت حابه تعقميها. اهم حاجه الاطباق والمعالق والكوبايات، الحاجات اللي انت بتستخدميها يوميا. الفكرة دي انا بعملها مرة كل اسبوع، انت حابة تعمليها مرة كل اسبوع، اسبوعين، شهر، حسب ما انت ايه حابة. بس هتفيدك جدا وهتفرق معاكي جدا. ولو جربتي الفكرة وعجبتك تعالي قوليلي ان هي عجبتك، وما تنسنيش باللايك، ما تستخسروش فيا زي ما انا ما بستخسرش اي معلومة حلوة عليكم. دوسي على زرار اللايك، انا شايفاكي. بقول هزار طبعا، انا مش شايفاكي، بس نفسي دوسي لايك عشان الفيديو يترفع والقناة تكبر بيكم ومعاكم ان شاء الله. باي باي.